أحد أبرز أباطرة المال في العالم اليوم، طفل مسلم شب يتيما. بدأ رحلة نجاحه وهو على مقاعد الدراسة الابتدائية. تحول من بائع حلوى لأغنى أغنياء إفريقيا وأغنى رجل أسود البشرة في العالم، صاحب أول بنك رقمي بالكامل في نيجيريا والقارة الإفريقية بأكملها، والمتحكم بمنظومة بنكية تضم أكثر من 40 مليون شخص. أليكو دانغوتي، التاجر الصغير. ولد دانغوتي في إبريل عام 1957 بمدينة كانو بنيجيريا لأسرة محافظة. كانت آنذاك من أكبر أسر المال والأعمال في غرب إفريقيا. جده لأمه هو الحاج حسن دان تاتا، أغنى رجل في نيجيريا آنذاك، والذي تولى رعايته وتربيته بعد أن توفي والده وهو في 12 من عمره. منذ طفولته كانت تستهويه التجارة، ومنذ أن كان على مقاعد الدراسة الابتدائية بدأ تجاربه في هذه الهواية، فكان يشتري أكياس الحلوى ويبيعها لزملائه في المدرسة. وعلى غرار أبناء جيله دخل دانغوتي مدارس تعليم القرآن الكريم في كانو، ثم التحق بالمدارس الابتدائية العربية والإسلامية، حيث كانت المدينة التي نشأ فيها واحدة من أهم مراكز إشعاع الحضارة الإسلامية في غرب إفريقيا. بعد إنهائه التعليم الثانوي توجه إلى الأزهر، حيث درس التجارة وإدارة الأعمال، ليعود إلى نيجيريا عام 1970. وفي البداية عمل مع عمه السنوسي دانتاتا في التجارة لفترة وجيزة اكتسب خلالها خبرة ومهارة كبيرتين، لكنه اختار أن يشق طريقه بنفسه وأن يبني ثروته بطريقته الخاصة، فاقترض من عمه $3000 وشد الرحال إلى مدينة لاغوس. بدأ فيها رحلته في عالم الثراء التي أصبح فيها أحد أثرى أثرياء العالم. أخطبوط المال في إفريقيا. اختار دانغوتي لنفسه طريقا منفردا ابتعد فيه عن عائلته وعن أغلب المستثمرين في نيجيريا آنذاك، فلم يستثمر في قطاع المحروقات والنفط الذي يعد عصب اقتصاد نيجيريا ومصدر ثراء رجالات أعمالها، بل اختار الاستثمار بمجالات تجارية متنوعة كالسكر والأرز والملح والزيوت والقطن والنسيج. كانت استراتيجيته تعتمد على التوريد وتوسيع شبكة التوزيع التجاري. انتقل بعدها إلى مرحلة التصنيع المحلي، فتحول من مورد إلى منتج، وقد تمتع هذا الرجل بذكاء تجاري ورؤية ثاقبة، وكان يعرف جيدا كيف يستغل الأحداث ويستفيد منها. إذا استفاد من الظروف السياسية التي عاشتها نيجيريا بين عامي 1983 و 1998 وموجة الانقلابات العسكرية التي عرفتها البلاد، ليستطيع بناء إمبراطورية مالية متينة. وتوسعت استثماراته بمرور الوقت متخطيا حدود الجغرافيا، إذ وصلت استثماراته إلى أكثر من 16 بلدا إفريقيا، وكانت إضافته صناعة الإسمنت إلى استثماراته قفزة نوعية في مسيرته، حيث أصبح أهم مجال استثماري للرجل، واستحوذت على 85% من نشاطه. واليوم شركته التي تحمل اسمه دانغوت جروب هي أكبر مجموعة متعددة الجنسيات في غرب إفريقيا، وإحدى أكبر الشركات في القارة الإفريقية، حيث توظف أكثر من 30,000 شخص، وتمتلك وتدير أكثر من 18 شركة تابعة تعمل في 10 دول إفريقية، وهي أكبر الأصول المملوكة للملياردير النيجيري، وتخطط لإكمال مصفاة تكرير بقيمة $19 مليار ستكون قادرة على تلبية طلب نيجيريا من الوقود. كما بدأت الشركة عام 2021 بتصدير الأسمدة للولايات المتحدة والبرازيل، بعد أن أنهت بناء مصنع بطاقة إنتاجية تعادل 3 ملايين طن من اليوريا والأمونيا سنويا. وكان أليكو دانغوتي قد أعلن رسميا عام 2016 إطلاق أول بنك رقمي بالكامل تحت اسم سانتراس بانك في نيجيريا والقارة الإفريقية بإكملها، وكان من مخططاته إدخال أكثر من 40 مليون شخص في هذه المنظومة البنكية الجديدة في إفريقيا ممن لا يملكون حسابات بنكية. اهتم دانغوتي بالجانب التسويقي لمجموعاته، والذي اعتبره أحد أهم مفاتيح نجاحه، وركز على بناء علامات تجارية ناجحة ومنفردة.
ولم يهمل الجانب الخيري في حياته، حيث أطلق عام 2012 حملة تلقيح ضد مرض شلل الأطفال في بلاده. كما ساهم مع رجل الأعمال الأمريكي بيل غيتس في تمويل برنامج بقيمة 100 مليون دولار لمكافحة نقص الأغذية في نيجيريا. عام 2016 صنفت مجموعة فوربس دانغوتي كأغنى رجل في إفريقيا بثروة تقدر بحوالي 15.4 مليار دولار، وقد حافظ على هذا التصنيف على مدى 7 أعوام، الذي يعد وفقه أغنى رجل أسود البشرة، ويحتل المرتبة 51 ضمن قائمة أثرياء العالم وفق مؤشر بلومبيرغ للمليارديرات. فما رأيك بهذا الرجل؟ وهل تعرف أحدا آخر ضمن أباطرة المال في العالم حاليا؟